القصة ديالتي بدات من واحد النهار، كنت واحد لالاتي مولاتي الطنطينه د الشموشات. كنت راجعه انا من القرايه، كانت عندي الدورة الثانية ديال الباك. زيد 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 زيد، وانا كندخل لدارنا عيطات عليا ماما، اجي قالت لك بغيت نقول لك شي حاجة. انا الصراحة ما نكذبش عليكم، ما نقولش لكم كنت وحده خارجه الطريق ولا مفنفنه بزاف، وانما كانت فيا شوية ديال الخفوفيه. هادشي اللي كان كيبان لماما. ما بقاتش القراية معمره ليا الراس. المهم بدا كيبان فيا شوية ديال التفنفين، واخا راه دايرة الحجاب ديالي الشرعي وكنصلي وكلشي، غير هو مهم امي كنبان ليها انا بديت كنخرج على الخط. قالت لي اجي جلسي. قلت لها شنو امي؟ قالت لي راه واش كتعرفي لاله الزهرة؟ قلت لها شكون لاله الزهرة؟ ويلي على لاله الزهرة، جارتنا امه حميد. قلت لها عرفتها، ايوا راه جات عندي وقالت لي راه بغاتك لخوها. قلت لها شكون خوها؟ خوها راه كاين في فرنسا، لاباس عليه، ما خاصة حتى قرينه كحلة، وهما اصلا لاباس عليهم، عندهم الديور وعندهم الفوارم وما خاصهم حتى قرينه كحلة. قلت لها لا، وانا امي ما بغيتش نتزوج وانا باقا صغيرة ودابا يلاه عندي 17 عام. قالت لي واخا عندك 17 عام ولا عندك 20 عام راه كتباني صافي. قالت لي داك العمر د الزواج راه كيوصلتيه، حيت هو حقا تحقيقا انا كنبان كبر من العمر ديالي، عالية وعامره. ما عجبنيش الحال. قالت لي امي هو اللي كاين ليك، وانا غندوز الباك وغنشد الباك. قالت لي صافي دوزي الباك وتزوجي. وزيدون هو راه قالت لي ما عندوش مشكل الا بغيتي كاع تشدي الباك ديالك وتمشي لفرنسا وتقراي ان شاء الله تكملي قرايتك احسن ليك. هذه راه همزه ما تفلتها غير مسخط الوالدين. ضغطات عليا امي ماشي بزاف، ولقاتني حتى انا نيت باغية نتزوج، باغا بداو دوك الافكار المريضة كيدخلوا لراسي، نتزوج نمشي نقرا في فرنسا، السيد غيكون لاباس عليه. بديت كنفكر خاصني التصويره ديالته كي غيكون، واش زوين واش خايب، يعني بديت كنرطاب داكشي اللي كان. جات لاله الزهراء هضرات معايا، راه خويا الله يعمرها دار، ما كيكمي ما كيشرب ما كيدير حتى شي حاجة، وتبارك الله عليه باللحيه ديالته والصلاة والعبادة، هو اللي هز الدار وباني تبارك الله هنا 3 طاج، وهو اللي مكلف بالفيرما. ودخلت ليا الاسود في الابيض. قلت لها صافي موافقة. قالت لي وغادي نعطيك الواتساب ديالو تهضري معاه ويهضر معاك وتشوفيه ويشوفك، هو راه باغيك وهو راه شريك وبغى شي بنت الناس بحالك، درويشه داخله سوق راسها دايرة الحجاب بنت دارهم. قلت ليه انا ما كاين غير بنت لاله فاطمة اللي هي ماما. عطاتني الواتساب، هضرت مع السيد، هضر معايا، كيبان الصراحة كيبان هو صغير في العمر، ولكن ملي قال لي العمر ديالو تصدم. تصدق السيد كبر مني ب20 عام، عام ينطيح عام. قلت ماشي مشكل، الشكل ديالو كيبان صغير، هضر معايا cute، وانا بنت شي بغيت شي بنت الناس. قلت له انا مازال كنقرا. قال لي معليش. قلت ليه الدورة الثانية دابا هذه ديال الباك. قال لي لا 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 لا، الا تفرطي في الامتحان الوطني ديالك، دوزي الوطني وانا ادعمك، I support you. واخا هو في فرنسا، قلتها لكم انا ب l'anglais. صافي فرحت، قلت علاش لا، نشد الباك ديالي، نصايب وريقاتي، نطير لفرنسا، نولي حتى انا نقرا شي حاجة مور الباك. المهم تحطيت امام الامر الواقع، دوزت داك الباك وانا كنهضر معاه. جا السيد ملي شديت الباك ديالي، لالياتي كيمشيو يدفعوا لهنا ويدفعوا لهيه، انا لا جالسة وما دايت ديال الحنة حيت غنتزوج la France. جا السيد جابو داكشي على قد الحال، واخا هما لاباس عليهم، ولكن انا وجهي ماشي ديالي يجيبوا لي شي حاجة ديال لاباس عليهم. علاه؟ لانني انا انسانه من اسره فقيرة، حنا على قد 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 الحال، ناس دراوش، الوالد ديالي خدام على قد الحال، واكلين شاربين بحالنا بحال الاغلبية ديال المغاربة، انما هو حقا تحقيقا حنا ناس بسطاء. تزوجت، عطاني الصداق ديالي، رحت ريو لفين غادي نروح؟ لعند عكوزتي. عكوزتي ساكنة في واحد المدينة بعيدة علينا تقريبا واحد ساعتين د المكانة، وبنتها اللي هي لوستي هي اللي ساكنة حدانا، وهي اللي كتشوفني وهي اللي عارفاني. رحت لعند عكوزتي، دوزنا ليلة الدخلة وليلة الخرجه، داني فوج بيا شي شوية واحد يومين، رجعنا دوز معايا ديك الوقيته. قال لي وشوفي دابا ناديه، هي انا دابا انا راه غادي نمشي لفرنسا، انت غتبقاي هنايا مع الوالدة، وماشي الوالدة بوحدها، كاينه الوالدة، كاينين جوج الوساتي ما مزوجاتش، كاينين جوج خوتو ما مجوجينش، وكاين الاب الكريم ديالو، والدار طاجين طحطاج كبيرة ودايره ليها واحد الجرده. قال لي دابا غنخليك في العمارة. قلت له علاش زعما ما تديني تخليني عند امي؟ قال لي لا، انا ما عنديش المراة اللي ما تكونش تحت عين امي، نعرف فين مشيتي فين جيتي واش درتي واش ما درتيش. قلت له هي ما كتثقش فيا. قال لي ماليش علاقة بالثقة، لي علاقة بانك مراتي، خصني نعرفك فين جالسة، اش كديري اش ما كديري، وتجلسي في وسط الاسرة والعائلة. قلت ليه صافي واخا. جلست مع السيد، قلت انا باش نكسب الحب ديال الزوج ديالي اش غندير اش ما غندير اش غندير اش ما غندير، غنكون حادقه وغنتهلا في امو وغنتهلا في باه، خصوصا ان راجلي انا قيسيه في ممو عينيه وما تقيسيهش في مو ولا باه، عزازين عليه. عرفتي داك الراجل اللي غير كيهضر لك على الازليات، وبا دار وامي دارت وبا دارو امي، وعرفتي با ملي كان صغير، والا هضرتي لي غير على امو، عرفتي امي ملي كانت جميلة وهي راه باين قمقومه. قال لك كيمشي الصغر وكيمشي الزين وكيخلي حروفه، راه باينة اللي كانت زوينة الصغر ديالها، هي غير بحال صايبتيها وجلستي عليها، لا نيف لا عين لا فم لا حتى شي حاجة. ايوا هو قال لك لا، امو كانت هي ملكه الجمال، امو كانت كيتخاطفوا عليها الرجال، امو الاخلاق ديالها، امو capable، امو. ايوا ندوزو من امو، يجبد لك اختو، اختي تبارك الله كتعرف ودارت وكانت غدير وكانوا غادي يديروا وقالوا وما قالوش. خالتك نبيهه، خالتي نبيهه حتى هي خطب فيها دونالد ترامب وصيفط لها وكيل الملك وجا لها وزير الداخلية. عائلته كلها مقدسة واعرة طب، كيعرفوا يديروا كل شيء، فيهم الجمال وفيهم الطولة وفيهم التفصيله وفيهم الاخلاق وفيهم داك الانسان اللي مهووس بعائلته. قلت انا هداي حيت واخا كنت قويفزه شي شوية، انا هذه هي نقطة الضعف ديالو غنشد فيها، نتهلا في امو نتهلا في باه خالو عمتو ولد خال جدات امو نتهلا فيهم. وانا كنقفط هاد اليد وقفطت هاد اليد وقلت لها اين انت يا عجوزتي الجميلة؟ مهليه فيها، اش بغيتي خالتي؟ نعم خالتي، واخا خالتي. وكان واحد خوه راه الدار لاصقه مع الدار، مجوج وعازل، مراتو نافخه شلاقمها ونافخه نيوفها حتى السما، ما كتقاد ليهم حتى الكلمة، وهاديك هي اللي كيحترموا. انا لا، جيبي لي هادي، حطي لي هادي، ديري البراد ليه السكر، كثرتي السكر، ما كتعرفيش المرقه، ديري الملاوي، ديري. مازال كنعقل ديك 6 شهور الاولى ديال الزواج، هادشي راه الراجل صافي مشى لفرنسا، 6 شهور الاولى داكشي ديال حليمة الفيلالي كله تكتب في الوراقي وتحط في الطبالي. وانا ندوز لام وليد حتى هي داكشي اللي دارت كله، اش منك يا حلاوي واش منك يا طياب، حيت انا امي صعيبة، امي كانت زعما مولفه ليا الطياب والنقا، ونطلع مع دوك الدروج مسح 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 مسح. حفظت البرودويات ديال بيم، حفظت البرودويات ديال مرجان، ديال كارفور، ديال اللي كيزيل الدهون، ديال اللي كيلمع الزاج. ها الدار كي كتشقشق. ايوا ملي كندخل لبيت النعاس ديالي ونعيط لراجلي، الو حبي كي داير، لاباس عليك بخير، هو راضي عليا. قالت لي الوالدة راكي درتي كذا. هي قلت لي عرفتي شنو درت اليوم؟ اليوم في الكاسكروت درت الحرشه ودرت البهله، وانا راه انا هي البهله والهبله، ودرت ليهم هادي، وكندير داكشي اللي صعيب، عرفتي بحال الانسان اللي كيدير التعذيب لراسو، هذاك الشيء اللي كندير انا. ونحط الطبالي معمرين ونصيفط ليه راه خاصني الفلوس ويصيفط ليا، كيصيفط هو لمو وكيصيفط لباه. هو اصلا بحال تقولي هو البرجوازي ديال الاسرة. نقول لكم واحد الحاجة ولا عيب، المهم قال لك بحال داك الشخص اللي كيقول لك بغاو منه داك الشيء اللي بغات الدجاجة من الجهاز التناسلي ديالها، بغات دير به علاقة جنسية، بغات تمشي دير به حاشاكم pipi، وبغات في نفس الوقت تبيض منه. ايوا هكاك بغاو من داك الراجل. هو اللي يبني. الا خسر شي حاجة في الفيرما يصيفط، الا خاص l'engrais خصنا صيفط، الا جا العيد الكبير صيفط، الا وكيصيفط ليا حتى انا. وطبعا حتى انا داكشي كاع اللي كيصيفط كله كيتخسر في الشهيوات. يا البنات، كنعقل كيجي مثلا العيد الصغير ولا العيد الكبير ونوض جري ما تجري وطيب الحلوة وقادو دير التحضيرات المسبقة، وعاد نخوض لك الحنة ونجيب سكوتش ونلصقها لعكوزتي وندير ليها الدوليو. كتطلع معايا الحنة حتى لهنا، شتي حتى لهنايا يديا كلهم كيكونوا كحلين. انا اللي باقا صغيرة زعما اللي خصني نفرح براسي، لا عكوزتي خصها تطلع ليها الحنة ونبقى ننش عليها ونجيب ليها المجمر وندير ليها السقوه باش تطلع ليها الحنة ويطلع ليها السر. ايوا غتقولوا لي واش دارت لك هاد العكوزه؟ 100% حطتك فوق الراس. هاد العكوزه هادي الا ما عيباتني، الا ما انتقدتني، الا ما نشرتني في التليفونات ونشرتني في الجمايع، كيدوز عليها داك النهار ناقص. ناديه ما كتعرف الهادي، ناديه خاصها هادي، كلمة جوج كتقول لي لقيتي الخير، لقيتي الراحة، زعما انا راه غير بنت الفقراء وهي بنت هما لاباس عليهم. شوية مني ما لقاتش فين تشدني بدات كتدخل في الشادة والفاده. الا طيبت شي حاجة داكشي انا اللي كنوض وكنضرب عليه مجهود ونطيبو باش نحطو لهم، باش هما يضحكوا ليا، باش يقولوا لي زوين، باش نعيط لراجلي نقول لي راه صايبت اليوم الغدا كدا، راه طيبت اليوم هادي، راه خبزت، راه درت، راه فعلت، راه تركت. ولات كتدخل حتى في داكشي اللي كنطيب. لا كتقول لي كطيبي بزاف، الا انت مولفه في داركم كطيبي قد هكا، لا نقصي اللحم. اش بيديري غدا؟ غديري لا ما ديريش الدجاج، ديري العدس وديري شوية ديال الشطون وقلي شوية ديال الدنجال، شي حاجة اللي فيها باش تبقاي انت جالسة في الكوزينة. اللي درتها كتقول لك ماشي هي هذيك، اللي قلتها كتقول لك ماشي هي هذيك، والعيب ديالي والانتقاد ديالي. والعكس سبحان الله العظيم ديال مرت خوه اللي كتدخل معززه مكرمة وتشرب كاس ديال القهوة وتضربهم بنص عين، هذيك هي اللي كيحترموا. كتدخل كيقول نوضي عمري ليها اتاي، جيبي ليها، راه ما كتاكلش هي هذه، راه كتاكل هي هذه. وانا للنهار وما طال حياتي عبارة عن ارضاء ديالهم، ما كيعيطوا لي حتى بالسميه، فغالب الاحيان كيقولوا لي غير اهياتا، حتى ديك ناديه ما كايناش. واحد النهار البنات كنا مجموعين كاملين، صيبت لهم الكاسكروط، هذا بغى اتاي، هذا بغى القهوة، هذا، وهي كتضربني بواحد الكلمة بحال الصاروخ. عكوزتي قالت لي ايوا عندك يسحاب لك غير الو الو زعما مع راجلي، يسحاب لك راسك. قالت لي واش غادي ديري لولدي بحال كيما دايرة امك لباك، حاكمه فيه ودايره تحت الصباط. وبصح انا امي ماشي حاكمه با، غير هو لايح عليها بعض المسؤوليات ديال مثلا الدخول المدرسي هي اللي كتمشي تقيدنا، الكتوبه هي اللي كتمشي تشريهم، الاجراءات القانونية، بغا شي واحد l'extrait، بغا شي واحد الشهادة تكون شهادات، هي اللي كتصايب داكشي. هي قالت لك لا راه امي حاكمه با. قالت لي وعندك سحاب لك راسك انا غادي تمشي تحكمي ليا ولدي بحال كيما حاكمه امك باك. قالت لي كاع ما عنده الكلمة في الدار، هي اللي كتقول ليه شنو يدير وشنو ما يدير، واش وطلع وجلس وهبط غير مكمش. هو قالت لك بحال شي وساده في الدار، عرفتي بحال عطيتيني جوج تمرميقات وانا راه يلاه حطيت ليها الكاسكروت كيحمر الوجه. بداو البنات المشاكل عندي مع كوزتي، مع الويساتي، التنمر على الشكل ديالي، كتباني كبر من العمر ديالك، يمكن مزورين لك في الحالة المدنية، محالش واش العمر ديالك هذا. وانا راه تزوجت وانا مازال ما عندي حتى 18 عام، بعد دفع ودوز ودفع رشوة باش درت العقد، والله مازال ما كملت 18 عام ودرت العقد. راجلي راه هو عايش حياته في فرنسا، كنهضر معاه الا قلت لي مثلا غير بعض المرات ما كنبغيش كاع نوصل ليه داكشي، راه قالت لي اختك ولا راه قالت لي امك، صافي صافي وما تديش عليهم، وانا دابا في الغربة وما قادش على المشاكل، واللي كيبغيك راه كيبغي امك ويبغي اختك ويبغي، والانسان الا بغى يضرب شي واحد، والانسان الا بغى يضرب الكلب، الكلب ضربي فكري مولاه، وصافي كيغمق عليا وكنسكت. وليت غادا كندبال، هذا راه العام الاول ديالي ديال الزواج، غادا كندبال، la peau ديالتي بدا كينوض فيا الحبوب، بدات كتطلع معايا الصهده وناري وكون غير قريت. وهو راه كان قال لي غير شدي الباك باش ندير لك الوراق وتجي لفرنسا وتكملي قرايتك. بدات كتطلع معايا تقوليبه، بدا شعري كيطيح. واحد النهار مازال كنعقل هادشي غير من دوك التفاصيل البسيطة اللي درت معايا عكوزتي. وعارفين هما شعري كيطيح. قالت لي وعرفتي شنو، فين ما مشيت للكاز غبك طايح. بقى قالت لي دي زيف حياتي هو الاول عقدية عاد ديري عليه الشال، حيت انا ما شكيت عليكم كندير الحجاب في الدار حيت عندي خوت راجلي. ديري قالت لي زيف حياتي هو الاول عاد عقدي عليه الزويف ولا الشال باش ما يطيحش الشعر، راه كيطيح الشعر كنلقاه في الدار وكنلقاه في الماكلة الله يستر. هي كتقول لي ايوا، قالت لي بقيتي هذاك الشعر، قالت لي اللي كيتساس غير من دعوتي، قسما بالله. قالت لي الا دعوتي هذيك اللي خرجت فيك، اللي خرجت فيك في صحتك وخرجت فيك في شعرك. وانا ربي شاهد عليا وانا كنعاود لكم قصتي، ما عرفتوني ما عرفتكم. الا هاد السيدة ابقى لي استغفر الله العظيم غير نبقى نسجد ليها نقول الله اكبر الله اكبر. اما راه قلت لكم الحنة كنديرها ليها رجليها وشعرها، يا بنتي ضرني عاوتاني الراس، ضرتني الجلدة ديال الراس، ونمشي انايا ونجيب من عند العشاب ونخلط العشوب وندير ليها الورد وندير ليها القرنفل ونديروا ليها الراسها ونعقدوا ليها ويوليو يدي كلهم orange. ما كتسمعي لا الله يرحم الوالدين ولا الله يلعن تواصلك. بقيت هكاك البنات كنقرب العيد الكبير، غادي يجي راجلي، اول مرة غيجي راجلي من بعد ما مشى. صافي بديت كنوجد، قاد هادي دير هادي، وجدنا الحلوة، قدينا طراسينا الامور، جا راجلي صافي ما خرجني ما حتى شي حاجة، ما كاينش خرجني. قلت لكم واحد يومين مني يلاه درنا العرس، جا كنقول انا غادي يديني لشي بحر ولا يديني نخرج ولا يديني غير السناك ولا شي محلابه، نجلسوا انا وياه الراس في الراس. وعرفتي ديك القضية غير تجلسي انت وراجلك ممنوع، ما كايناش جوج قلة، ديما كتاكلوا مجموعين، تمشيو للمناسبه تمشيو مجموعين، تجلسوا تنصاصات الليل مجموعين. وهو قلت لك كيموت عليهم. شي غير مثلا نوض انا مسالي ونغسل الماعن ديال العشاء ونجمع وكلشي ونبغي نعس مثلا، نقول نعسو بكري وبكري ديك 11 chance، لا يجلسوا لك هما في ديك الصلاة ها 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 ويبقاو يشوفوا فيا بنص عين، زعما عندك سحاب لك راسك راه غادي يجي ينعس. ونبقى انايا معاهم نبقى حتى نولي كنضرب الحيط بالعيا والنعاس، حيت هما اصلا ما داروا والو. ونمشي نعس، يجي السيد عندك تا ديك الوحدة ولا جالس مع عائلته، هو موحش عائلته، هو ما عنده كاع غرض لا بالمراة ولا هو العائلة رقم واحد، خصوصا شي خواتاتو. هاد خواتاتو راه كبارات، راه في الخمسينات. مني كيجيو ويجيبوا ولادهم ويجيبوا الشقله ويجلسوا حاطين الراس على الراس، ها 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 ها، ويضربوا في بعضياتهم ويهضروا دوك الهضاضر ديال زعما راه انت ما فاهماش راه ما عارفاش. ملي قلت لكم جا اول مرة وكانت مناسبة العيد الكبير، داز العيد الكبير، دازت عليا تمارات تكرفاست، عييت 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 لواحد الدرجة ما تخرجش على بالكم. ضغط كنقول اش هاد الزواج، اش بغيت انا كاع نتزوج، اش زايدني هاد الزواج، السيد غير لاصق هو وعائلته، خارجين هو وعائلته، وانا جالسة بحال تقولي شي كليب كنتسنى العطف ديالو، امتى يقول لي راه توحشتك ولا يقول لي راه ومراتي ولا. السيد عائلته معمره ليه راسو بزاف. غتقولوا لي انت بغيتي تفارقي الولد مع صبروا عاد تحكموا. ايوا البنات شداتني واحد الحالة نفسية، حيت انا كنجمع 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 صافي. دخلت للبيت وبقيت كنبكي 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 واحد البكاء هستيري ديال تقولي شي وحده مات ليها باها ولا ماتت ليها امها ولا. وبديت كنشطح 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 وهو يجي عندي. هادشي تقريبا قولي واحد 7 ايام مور العيد. مالك ياك لاباس، اش واقع؟ ها جمعت حوايجي، قلت لي انا ما بقيتش باغية هاد الزواج. علاش؟ قال لي يا مالكي واش درت لك شي حاجة؟ قلت لي ما درتي ليا ما درت ليك، انا بغيت نمشي لدارنا. عرفتي طلع معايا واحد القالب ديال ناري وقرايتي وما استفدت والو، جيت وليت غير خدي ديما وحتى واحد ما كيعاملني مزيان وكلشي كينقص مني، ودايره عجوزتي انا وخواتات راجلي بحال هما اللي دايرين فيا الخير، مزوجيني لولدهم، وانا راه انا اللي سمحت في حياتي وفي مستقبلي. واخا انا من واحد الاسرة فقيرة، اقسم بالله الا كنت عايشه احسن وانا مزوجه لهاد السيد هذا اللي هما كيبان لهم راسهم راه لاباس عليهم. صافي بقيت هيط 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 هيط، جمعت واحد الشويكش ديالي درت فيه حوايجي وانا كنخنن. داك السيد سحاب لك جا وعنقني ولا قال لي لا وسمحي لي ولا شنو المشكل، لا والو. قال لي يلاه الا بغيتي نديك نحطك في داركم تدوزي زعما تبدلي النفسية وداك الشيء زيدي. جمعت حوايجي ركبني في الطوموبيل وانا زيد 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 وانا هيط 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 هيط. عرفتي كنقول انا كون غير جا عنقني وقال لي سمحي لي، ولا قال لي مالك، ولا صافي غادي نتفش. زيد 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 بالطوموبيل، تقولي واش هضر معايا في الطوموبيل، ولا قال لي شكي عليا، ولا ياك ما غوت عليك شي واحد، ولا ياك ما قال لك شي واحد شي حاجة، ولا ابدا. قلت لي عرفتي شنو، حيت انا اختي قريبه، بحال دابا الا دخلتي مع المدينة ديك الدخلة كاينه اختي مجوجه، عاد الراس ديال المدينة تخرجي شي شوية عاد كاينه دارنا. قلت لي عرفتي اش غدير، حطني غير حدا اختي، غندخل عند اختي حيت اختي زعما كتفهمني وداكشي، نشكي عليها ونبكي عليها، اما امي صعيبة. قال لي صافي واخا، حطني حدا العمارة. ما عرف واش اختي كاينه، ما شافنيش انا واش عيطت على اختي في التليفون واش كاينه ولا لا، ولا نمشي لتما وانا منهاره. وقف السيد قال لي هبطي، هبط سديت الباب، هو كيديماري ومشى. ومشيت انا كنصوني على اختي، سر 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 سر، جاب الله كاينه، حلات عليا، ما عيطت لها، ما كانتش عندي اصلا حتى ال recharge. وعنقاتني مالك ياك لاباس، ياك ما وقع شي مشكل، ياك ما كاين هادي، ياك ما كاين. قلت لها ما كاين والو، غير راه تخاصمت مع فلان، وياك هذيك ما ضربك يا انا كلي منتوفه. قالت لي زيدي طلعي، طلعاتني صايبت واحد الكاس اتاي، والو ما بغيت انا لا اتاي لا قهوة، كلي كنشطح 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 صافي. وكيتقطع فيا النفس. هي كتقولي على راجلها زيد خصني نديها للطبيب نشوف مالها. داوني للطبيب، واحد الطبيب اختصاصي ديال الاعصاب وداكشي، زعما راه واش غيجيني انهيار عصبي. انا براسي ما فهمتش شنو وقع ليا. صافي قال لهم راه غير الضغط وهادي، قيد ليا شي داكشي غير زعما ديال باش نترولاكسا. رجعت للدار عند اختي، عاد هضرت مع امي، قلت لها راني جيت عند اختي، راه تخاصمت معاه، وراه هادي وراه هادي وراه كذا راه ما كذا. صافي جات امي في العشية هي وبا داوني، حيت نفس المدينة. ركبنا في الطاكسي مشينا، دخلنا للدار. قالت لي امي قولي لي اش واقع. هادشي قلت لكم انا راه يلاه عندي، يعني غنكون مازال ما كملتش ديك الوقيته 19 عام، حيت دوزت عام ديال الزواج عاد رجع وعاد وقع المشكل، مازال ما كملتش 19 عام. قالت لي امي اش واقع، قولي لي مالكي، اشنا هو المشكل، اش دار ليك، واش حصلتيه كيدير شي حاجة، واش ضربك، واش لا. قلت لها ما دار لي حتى شي حاجة، ولكن انا قطعي هاد اليد وهاد الرجل، واش باقي انا نرجع لديك الدار. قلت لها انا ما بقيتش باغياه. قالت لي وكيفاش ما بقيتيش باغياه؟ قلت لها بغيت نطلق. قالت لي كيفاش تطلقي، تزوجتي غير البارح وتطلقي اليوم، واش غنقول انا للناس؟ قلت لها كيما سمعتي انا والله، قلت لها لا باقي رجعت، انا ما باقيش مازال باغية داك الزواج. ودخلت نتكا في واحد البيت، ايوا غير داس ما كاملاش 5 ثواني، ها هي امي جاية مع امي تبارك الله عالية، ولكن حتى انا عالية، تقولي زعما شي وحده صغيرة اللي غتشديها وتنتفيها. خرج با ما عرفتش با يدير، واش با يصلي العشاء ولا. جات امي داخله انا وياها وسيدي ربي، وهي كتسورت عليا داك الباب، وهي كتجيب واحد ال prise، عرفتو واحد داك البريزات الغلاط، وهي كتبقى عليا غط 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 حتى زوقاتني كلي. قالت لي ودابا هكا غيوقع لك الا وليتي تطلقي، ياك سمعتي ولا ما سمعتيش؟ قالت لي انا ماشي غادي تزوجي ونجي نقول للناس عاوتاني اجي وراه بنتي راه طلقات، راه يقول لك راه لقاو فيك المشكل، راه درتي. انا ما عنديش البنات اللي كيطلقوا، والمشكل ماشي هادشي. دارت لي امي سكتت، وانا زعما راه غضبانه من الراجل، كتسناه يعيط عليا ويعتذر مني ويجي وتنفخ عليه وتقول ليه ما الله والله لا مشات تطلقوا بنتي، والله تتعزلوا لبنتي ولا شي حاجة بحال هكا. من داكشي اللي انا تخيلت في الطانطو ديال دماغي. خرجت امي حتى خلاتني كلي منشورة، ماشي من الحالة النفسية، ماشي من فوق عام ديال التكرفيس اللي دوزت عند عائلة راجلي، ماشي من راجلي ديك الحقره اللي بقات فيا اللي جابني ولحني حدا الباب، ما عرف واش دخلت ولا لقيت اختي ولا ما لقيتهاش، ومشى ما عاودش عيط، ماشي من امي اللي ما فهماتنيش واللي بغيتها توقف معايا شدتني عطاتني قتله د العصا. كثار من هادشي شنو دارت؟ خرجات وهي تعيط لي في التليفون، الو كي دايرة ولدي كي دايرة ولدي، لاباس عليك بخير؟ قالت لي بنت حرام هي في الدار راه وصلت بنت حرام. قالت لي ولكن شوف نقول لك واحد القضية، قالت لي ما يبقاش فيك الحال، قالت لي عطيتها واحد السلخه حيت بنت حرام ما عندهاش العقل. قالت لي هو كنضربها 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 حتى ما بقاوش بغاوها يدي. باش مرة اخرى الا قالت لك زيد طلقني ولا زيد جيبني لعند امي تعرف اش كيتسناها. وانا راجلي قلت لكم هو وعائلته ديك وش، عرفتي دوك الناس اللي غير كيتوشوشو حتى كيلوحوا لك الوسواس في راسك، اللي غير الا عطس في فرنسا كيعيط لختو الكبيرة واختو الصغيرة وبنت خالته وبنت عمته وبنت جداه وعمته، هاكا دايرة هاد العائلة. طبعا شنو دار لها هو؟ دار لها ديك الهضرة وزع كلشي العائلة ديالته عرفات باللي راه غضبات وعبرات عليها، امها هي اللي عارفاها، عبرات عليها شداتها وعطاتها قتله د العصا حتى خلاتها على خير. ها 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 ها. يا البنات تصوروا النفسية ديالتي كي غتكون. انا ما بقاش فيا الحال انها ضرباتني، كتبقى امي وانا راه كان ممكن انني غير بيد وحده نشدها ونبلوكيها وما نخليهاش تضربني، ولاني خايفة من سخط الوالدين ضرباتني ماشي مشكل. ولكن اللي بقى فيا انا هي انها ضرباتني ومشات عيطات على راجلي وحباب راجلي وقالت لهم راها ضرباتني، يعني ما عطاتنيش القيمة وما وقفت معايا وما كبراتش بيا. بقيت شحال وانا كنكمد وندير الثلج وانا ندير الثلج ندير الثلج لدوك الضرابي. دازت واحد المدة هي راه هضرات مع راجلي، هضرات مع عكوزتي وقالت ليها والله القسم الا قالت ليها ما خاصها تقرينا كحلة، غير ما عرفت هذيك البنت مالها جالسة واكله شاربه ما كاين. قالت ليها اللي كيقول ليها نوضي من الشمس للظل، اللي بغاتها كديرها، كتحل الثلاجة وتطيب انتيا مولات الخير اللي بغات، بغات نعس نعس، بغات تفيق تفيق. وانا ربي اللي شاهد عليا مني حطيت رجلي في ديك الدار وانا في العذاب الشديد. انا حرفيا هي الخادمة المطيعه ديال ديك الدار، زائد من الفوق قلت لكم كتسمعي الهضرة ديال فصالتك خايبة، كتباني كبر من العمر ديالك، شعرك طاح ومشى، دباليتي، ايوا تبدلتي، مازال كاع ما ولدتي وخيابيتي. هادشي كتسمعيه continu. ملي كتهضري مع الراجل تقولي شي حاجة يقول لك البنادم الا بغى يضرب الكلب كيفكر مولاه. هضرتي مع امك جيتي كاع عندها شداتك عطاتك قتله د العصا، يعني كرامتي تجفت بها الارض. وليت كنقول يا ريت نغمض عيني ونحلهم نلقى راسي مت، احسن ليا من هاد الذل ومن هاد الحياة هادي. بعد تقريبا واحد 15 يوم وهو كيجي الراجل وجات عكوزتي هرب الطوموبيل، وقفوا دخلوا، ايوا صايبت لهم اتاي، لقاوني انا كنضربهم غير بنص عين. عرفتي ديك القضية ديال غضبتي وكليتي عزا امك مزيان وغترجعي دابا، وإلا مشيتي ترجعتي كتفكري راه ما بقى عندك فين ترجعي، غتمشي لعند العكوزه كلمة جوج غتقول لك نعيط لامك تشدك تملخك مزيان، ولا غتجلسي تكوني. وداك الشيء اللي وقع. نقول لكم زعما شنو نقول ليه انا، نقول ليه ما غاديش نرجع، نقول ليه لا، اسكتو، داز المشكل دغيا داز داك الشيء. رجعت معاه، رجعت مع عكوزتي للدار وبدات كتحط ليا هذيك القصة صباحا ومساء. راجلي براسو كلمة جوج كيقول لي راه غادي نعيط لامك نشكي منها، راه غادي نتبرى من امك. عكوزتي حتى هي راه غادي نقول لامك. بحال تقولي انا شي طفل صغير عنده 4 سنين ولا 5 سنين كتخلعيه بامو. من تما البنات صافي جمعت وطويت، قلت ما عندي فين نرجع، واللهم ندير الماء منين يدوز. بقيت صابره مع العكوزه في العذاب الشديد، داكشي اللي كانت كدير ليا تضاعف ولا 10. راجلي في فرنسا يهضر معايا كي دايرة، مرة يقول لك حبيبه، مرة يقول لك هياته، مرة يقول لك على حساب ال mood وعلى حساب المكالمة اللي جاتو قبل ما نهضر معاه انا، حيت دائما هو كيوصلوه التقارير اش درت واش طيبت ونسيت الملحة ونعست وما فقتش بكري وطليت من الشرجم، داكشي كله اللي كيدار في الدار كيوصل بالتقرير لعند راجلي. وحتى انا ملي كتطلق ليا شي كلمة وكنقولها ليه زعما هذا راه راجلي، كتلقايا عند خالته وعند عمته وعند بنت خالته وعند خوه وعند مرت خوه وعند كلشي. قلت لكم يعني ما كايناش السترة وما كايناش ديك l'intimité اللي كتكون بين الراجل ومراته. بقيت صابره واحد المدة، اش نقول لكم، تقريبا جلست في المغرب 3 سنين، حملت، وفي الحمل ديالي صافي تقادوا ليا الوراق وداك الشيء، هو كيديني لفرنسا. دابا انا كنعاود لكم القصة وانا راني عايشه مع راجلي في فرنسا. غتقولي وصلتي لفرنسا تهنيتي من العجوزة، تهنيتي من دخول الصحة. ما تهنيتش البنات، ما نكذبش عليكم. وصلت عاوتاني لفرنسا. الهضرة مع مو ومع خواتاتو ليلا وصباحا ومساء. الو، دار الواتساب تيتي توتوت تيتي توتوت تيتي، بحال تقولي خدام في centre d'appel. كنكونوا جالسين حنا كنتغداو ولا كنتعشاو، هو راه كيهضر معاهم، قال دار دارت قالت، ويبدا يعاود ليا شي حوايج، راه بنت خالت عمت فلانه راه تزوج، وهذا قال ليه، وهذا حصلوه، وهذا دار، وهذا فعل، وهذا ترك. وعاد قلت لكم العائلة ديالته هي المقدسة. انا راجلي عاوتاني وانا وياه غير بوحدنا فرنسا، يدور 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 مع تبارك الله عندنا المواضيع المشتركة بزاف وفهمها وفهمني، وجبد لي عائلتي. امك حاكمه في باك، داك النهار قالت ليه وقال ليه ودار ليه ودار ليها وما دارتش ليه. خالك دار فعل وتراك وهادي وهادي وهادي. واحد ولد خالي كنتشد في شي motif، هذاك ولد خالي دائما كيتحط ليه في الطبق. قال لي حنا العائلة ديالنا سبحان الله العظيم حتى شي واحد jamais de la vie مشى للكوميساريه. عاد راه vraiment كاين ليا شي حاجة catastrophique ان يكون عندك شي ولد. دابا انت ولد عمك دخل الحبس، هاد ولد عمي تحط ليا في الحبس، يتحط ليا في الحبس، يتحط ليا في الحبس. عندي اختي تزوجات وطلقات، كلنا كنتزوجو ونطلقوا. ايوا هذيك اختي كتحط ليا في الطبق في الصباح وفي العشية، طلقات اختك مطلقه، طلاق عيب، نتوما عندكم الطلاق عادي، نتوما عندكم هادي، نتوما. ولكن هو ملي تهضري ليه على اختو وراه فيهم الديفويات وما بغيتش نقولهم، ها كينغلو بالديفويات. تقولي شي défaut لا غير تلمحي، قصتي انا la famille ديالي خط احمر، انا ما تهضريش على la famille ديالي، انا la famille ديالي هي كلشي، انا اللي ما بغاش la famille ديالي ما يبغينيش. ايوا وانا la famille ديالي والديني مثلا الكلاب وانت والدك البشر. صافي البنات انا عايشه دابا معاه. ديك غادي تمشي تقراي حيت كان كيحاجيني، غادي تمشي ملي توصلي la France وغادي ندفع ليك وغادي نترجم ليك الباك ديالك وغديري وغتدفع والو. لا قال لي ما كاينش كي ديري. قلت له ودي دابا نحط ال bébé في la crèche. لا قال لي انا ما عنديش الولاد اللي كيتحطوا في la crèche، ولا ما عندك ما ديري، غتجلسي وتولدي وتقابلي الولاد وتقابلي الدار. وزيدون انا كاع نفرض الا مثلا كاع انت خدمتي، قال لي شتي واخا تكوني عالمه في الفيزياء النووية راه ما غاديش نخليك تخدمي، حيت انا الرجولة ديالي ما كتسمحش، انا رجولتي ما غاديش تسمح انك تمشي يولي عندك ال patron يولي عندك المدير يبقاو يتحكموا فيك الناس. لا انا كنت باغي امراة تخدم عليا كون راني تجاوزت هنا بنات الجالية اللي خدامات او les féminismes والحرية، وانا بغيت بنت درويشه بنت دارهم اللي نولد مع الولاد ونربي مع الولاد وتكون داخله سوق راسها. انا ما باغيش العيالات اللي كيخدموا، انا ما باغيش المراة اللي تخرج تزاحم مع الرجال. كنقول ليه قلتي لي ياك قلتي لي نشد الباك، وراه قلتي لي ملي شديت الباك دوزت راه غادي نقرا في فرنسا. قال لي قلت لك شحال هادي قبل ديك الساعات ما كانوش الولاد، دابا كاينين الولاد كي غديري؟ انا تخرجي ترمي لي ولادي في الزنقة باش انت تمشي تخدمي؟ قال لي زيدون انا واش مخصك شي حاجة؟ واكله شاربه لابسه اش خاصك ساكنة. شتي انا ما كرهتش نكون بلاصتك tranquille. انا دابا le stress le travail le انتي اش كديري؟ وانا راه مني كنحل عيني وانا جري جري. شتي لا لقى غير المشطه ديالتي انا اللي كنمشط بها، لقى فيها شي زغبه ويدير صباعو في ودنيه، لا و les cheveux و la brosse والنقا وزيد وزيد. هي المشطه ديالتي هذيك انا غير نسيتها. يدخل يبقى يشمشم، كاينه شي ريحه، سيقتي اليوم بجافيل ما سيقتيش، لدرجة انني وليت كنخليه حتى يقرب يدخل، عارفه الوقت ديالو كتبقى واحد 10 دقائق عاد كنمشي نخوي سانيكروا وندوز على الطواليت باش ملي يدخل يشم سانيكروا يسمع برافو عليك والله الا الدار الريحة l'odeur واعرة، كاينه ريحه زوينة، لا مزيان اليوم عطاك الله الصحة. اما البارح كانت الدنيا مقلقة. واشنا هي مقلقة؟ كتعرفي اللي عنده الدراري صغار وليد ولا بنيه في الدار غادي يلوح لك المخاد، غادي يلوح يجبد شي فوطه هذاك الشيء. لا كيقول لك هو ملي يدخل يلقى النقا ويلقى الغدا ويلقى الخبز ديال الدار ويلقى التاويل. ودائما بحال مثلا كاين واحد صاحبو تا هو مغربي مجوج مغربية، ولكن هذيك عايشه تبارك الله الحياة ماشي بحالي. راه ماشي كلشي المغربيات اللي تما، راه كاينين المقدات. مرة كنتلاقاو ويبقى يعيبني، اش كدير كاع، اش كدير، ما كدير حتى شي حاجه، يعني شنو الدار، l'appartement، داكشي صغير كدوز. اي دابا بنات هاد الوقت ما والله الا السي فلان كون كانوا عارفين شحال كنضربوا ديال التماره على برا. لا لا لا، ما كاين والو. دابا بحال دابا انا مراتي كتفيق في الصباح، la journée كلها شنو كدير؟ كتبقى جالسه، وانا راه عندي bébé كيسهرني، وخصني نوض نوكلو، وخصني نسيق ونجفف، وخصني نطيب، وخصني نبقى موسوسه، حوايجو يتصلحوا يتصبنوا، زائد داك الالم النفسي اللي عندي دائما، اللي كنبقى نقول يا ليت الزمن يعود، لو كان غير يرجع الزمن ونقول لامي لا، ديك الملخه اللي عطاتني مني غضبت ومشيت لعندها تعطيها ليا، وانا باغا نكمل قرايتي ونكمل قرايتي. ولكن العقل ما كانش البنات، والله ما كان. كنت كنقول انا غادي يكون عندي الافاق، ومن يهضر معايا عطاني بزاف ديال وغادي نهادي وغادي تكملي قرايتك، وكنشوف حتى انا انسان ميسور وغيتهلا فيا، وكتكوني بنت الفقر كتقولي ماشي مشكل نخرج من الفقر. كتلقاي راسك دخلتي للفقر ودخلتي للهم ودخلتي الفقر في المشاعر والحرمان في المشاعر، وتخافي تهضري، واللي قلتيها انت ما كتعرفي والو، وانت ما فاهماش، وانت ما قارياش، ولا اللياتك اللي كيعرفوا، وفلانه اللي كتعرف. هادشي كوم وعائلتكم اخر ديال الو راه دار هذا. فين ما كاينه شي نبشه ديال عائلة امك خالت با يجبدوها باش يقولوها ليه، باش يجي يقولها ليا انا، داك السي فلان، اش هو السي فلان، اش كيجيني انا، راه ولد عمة خالت جدة حنا، ها اي من عائلتك. قال لك راه شفار هذاك. قال شتي السي محمد خويا، قال لك تلاقى معاه في السوق وقالوا ليه وقالت ليه ودار ليه. وهذاك السيد انا شتي الا كان غير جارنا دار شي motif كيقول لك راه هذاك راه مع عائلتي انا، وراه حنا اصلا عائلتنا. المهم السيد داير ال focus على المشاكل ديالي انا وعلى اي تفنفينه في عائلتي، زائد ان امي حاكمه في با، امي حاكمه في با، امي وعندك سحاب لك راسك، وانا سحاب لك راسك غتحكمي فيا كيما حاكم باك في امك، امك في باك، وعندك سحاب لك راسك انا غادي نولي غير ديكور بحال باك، وعندك هادشي 24 ساعة على 24. وطبعا هو اللي كيصرف، وطبعا انا عندي 0 درهم، وطبعا انا عندي 0 ذهب، وعندي 0 مستقبل. كنبقى نفكر، كيقول لي دابا شنو؟ ايوا صبري، قال لي تاي يدخل ولدك لهذا مدرسه ديك الساعات، يعني كتشوفي كتحسبي كتقولي شحال غنصبر، نصبر تتولي عندك 30 عام، عاد نوض انا نبغي نقرا، نبغي ندير، نبغي، كتقولي عاوتاني هاني غادي نتفارق كاع نمشي في حالي. حيت بعض المرات كنهضر مع امي وكنقول لها لا، كنقول لها انت اللي ضغطتي عليا باش نتزوج، وكان عليك تصبري عليا ملي كنت باقا صغيرة، وكان عليك تدعميني وديري لي. ايوا كتقول لي دابا الا ما بغيتيش ملي ترجعي تفارقي معاه، حيت صافي بقوت ما كنعاود ليها، كتقول لي صافي رجعي وتفارقي معاه الا بغيتي. ملي كتعطيني ماما ال OK كتقول لي تفارقي معاه، ما عاد كنتخلع وما عرفتش انا لدرجة ما عارفاش كاع شنو هو الحب. كنقول واش يمكن كنبغيه، ولا خايفة من الطلاق، ولا خايفة من المجهول، ولا خايفة ولدي نربيه بوحدي، ولا عرفتي شحال صعيبة تكوني عايشه مع شي راجل انت ما عارفاش واش كتبغيه، ولا خايفة غير تفارقي معاه، ولا جالسة معاه غير من اجل انك كتاكلي وكتشربي بحال البهيمة. لكن داكشي اللي بغيتي نتيا كوحده باقا صغيرة في العشرينات، تعيشي الحياة، شي واحد يشكرك يقول لك انت زوينة، يقول لك مثلا فورمتك زوينة، يقول لك ماكلتك زوينة، يقول لا هذاك الشيء ما كاينش. كنلقى راسي انا البنات دابا في البداية العشرينات، ولكن كيبان لي راسي بحال عندي شي 50 عام، صافي فقدت الشغف في الحياة، غير جالسة غير مهمومه. كتقولي عاوتاني ملي كنهبطوا للمغرب، هو عائلته تيرشرش على عائلته، انا لا. تلاقيتي مع امك كتحشمي، ما عندك باش تشري لها بارفان، ما عندك باش تشري لها بيجامه، ما عندك ما تعطيها، ما عندك. الا مشيت عاوتاني للمغرب البلاصة لاش غيمشي هو هي لاش غنمشيو. عيطات علينا عمتي كيقول لي صافي غنلبس حوايجي، حيت قالت لي عمتو خصنا نمشيو. عيطات عليا اختي خصنا نمشيو. واحد النهار كان خلاني في الدار، عيطات عليه بنت خالته، عرضات عليه، وباش تعرفوا القيمة اللي كيعطيني بنت خالته قالت لي ما تجيبش مراتك، حيت انا هادشي فين شفتو في les messages، قالت لي ما تجيبش مراتك اجي غير بوحدك. وقال لي ما تمشيش، لا ما تمشيش، جلسي عند امك تنجي. انا طبعا ما واجهتوش حيت ما عنديش باش نواجه اصلا، وما عنديش البديل، وتلفانه وما عارفه ما ندير. بعض المرات كنقول لكم خلوني غير عائلته tranquille، حيت هما اللي كيزيدوا يدسروا عليا وكيزيدوا يطلعوا عليا، وراه دارت وراه فعلات وراه تركات امو خلاص. بعض المرات كنتجسس، كنلقاها كتقول لي وعندك غير توصل تما راه غير بنت الجوع، وتبقى تشرط عليك بغيت هذا بغيت هذا، وخلي اجمع للزمان ودير للزمان. راه العيالات راه بنات الحرام، خصوصا هادو ملي كتديهم للمغرب وكتديهم لبلاد الخير وتديهم لفرنسا وتديهم للطاليان، عندك سحاب لك راسك وزير زير كتقول لي وسد تلقى ما تحل. يعني دائما هذا الشيء راه يوميا كيوصلوا les messages، واش دارت هادي، واش طيبات هادي، واش كتعرف لهادي، عندك تقضي عليك فلوسك. وهو ما عمرو كيدافع عليا، حيت كندخل وكنقرا بعض المرات les conversations مع خواتاتو الكبارات، قلت لكم راه خواتاتو في الخمسينات، وما عمر يقول عليا شي كلمة زوينة، لا راه بنت الناس ولا راه درويشه، وانا راه حارمه راسي من كل شيء. الكريم الا بغيتو هو الاخر، نبقى نرغب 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 نرغب. ايوا كيقول لي انا بغيتك هكاك اللي زين زين، انا كتعجبيني هكا، كون بغيت شي وحده دايرة الماكياج وشي وحده دايرة وشي وحده كون غنمشي نتوش بها، راه عطاهم الله ما غيمشيش في الزنقة. انا بغيتك هكا ما ديري والو، دهنا لاله وجهك غير بزيت العود. انا شتي انا الوالدة ديالتي يكشي تبارك الله الزين، ويبدا عاوتاني فمو. راه امي ما عمرني شفتها دارت الماكياج ملي كانت باقا صغيرة، كانت كي الورده ما كدير والو. وشتي اختي فلانه شتي كيدير وجهها تبارك الله ما كدير والو، هو عايش معاهم وعارف شنو كيديروا شنو ما كيديروش. ايوا البنات، وهذه هي قصتي وهذه هي حكايتي. وجيت اولا ماشي باش نطيب لكم قلبكم، وانما باش ننصح، لان انا ما كانش اللي ينصحني. دي البنات اللي كيقراو ما تغروا لا في اسبانيا ولا بلجيكا ولا الطاليان ولا كندا، ولا قراو على راسكم، حيت انا اكتشفت في يعني متاخرة بزاف ان الفلوس ماشي هما راه الراجل عنده الفلوس، ولا راه يقدر الانسان يكون لاباس عليه ويتقرم عليك انت اللي مراته، ويقدر الانسان يكون فقير ويعيشك مزيان. حنا فقراء بسطاء، والوالد ديالي كان معيشنا بخير وعلى خير، واكلين شاربين، الوالد ديالي ما كيعيبش الوالدة، ما يغوت عليها، ما يعني كنا عايشين في واحد الهدوء. واخا ماما شداتني ودارت لي داك ال plan، وانما ماشي انا قلت لكم ماشي ام شريرة، انا امي ماشي ام شريرة، غير هي مسكينه ما عرفتش، قالت ندير لها العقال، حتى هي تبحطات، شافت ال ferme وشافت الفلوس وقالت انا باقا صغيرة خصني تضربني ولا اله الا الله، هذا ما عطا الله. وهنا البنات غنهضر معاكم انا بصف تاع وزيزه، وغادي نقول لكم ما قلت لها، قلتها لكم مرارا وتكرارا من تجربتي. انا راه ماشي شي وحده صغيرة، انا راه في شهر 9 غندير 42 عام. ملي كنجي كنهضر معاكم من l'expérience الخاصة، من تجربتي الخاصة. كنقول لكم الفلوس هما اللي في جيبك، اللي في الجيب، الفلوس هما اللي في جيبك، ماشي هما اللي عند خوك، ماشي هما اللي عند باك، ماشي هما اللي عند راجلك، ماشي هما اللي عند اختك، ماشي هما اللي عند امك. فلوسك اللي في جيبك انت. وكيفاش كديري الفلوس في جيبك؟ كديريهم بالقرايه. ملي كتشدي الباك كتمشي كتقاتلي وتقراي، وحتى الا ما كنتيش قارية كتنوضي كتحلي انستغرام، كديري شي حاجة تبيعي، اليوم تباعت غدا ما تباعت، جبت البيجامات ما تباعوا نبدل ندير السيكان، جبت السيكان ما تباعوش ندير ال plaqueur، وانا طيحونو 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 حتى لين تنجح، تيولي عندي ال salaire ديالي قداش ما كان. الله يجعلني ما نكون كندخل غير 40,000 ريال في الشهر، احسن من انك تعلقي الامل ديالك على فرنسا وعلى الطاليان وعلى بلجيكا. وديما كنقول لكم راه الناس اللي في برا ولاد الجالية الذكور راه كون كان فيهم الخير غادي تجوجوا بهم بنات الجالية. دابا في نظرك انت بنات الجالية خايبات حيزبونات، ما فيهمش لا زين لا forme لا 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 لا، وكلهم بنات الجالية خرجت الطريق. عرفتي بنات الجالية معناتها انا كيفاش كيوصفوهم بنات الجالية؟ غير les boîtes والشراب والعراء، داكشي علاش ولاد الجالية مساكن كيجيو يقلبوا على بنات الناس. نعطيك دابا الصبع ولا ما نعطيش ليك؟ راه كيجيو هما حيت بنات الجالية واعيات وفاهمات وعارفات. بنت الجالية الا قال لها غير الحي فاش ساكن فهمات، قال لها ال salaire ديالو فهمات، قال لها اوقع ليا مع هذا وقعت ليا كذا والشركة ولا société فهمات، عارفه هي القوانين وما لها وما عليها. كيجي هو كيقلب على شي وحده اللي يديرها تحت الصباط، كيطلع يا اما لشي جبل كيطمع شي بنت باقا صغيرة، وكيبغيو غير الصغارات، 17، 18، 16، ما كرهناش حتى 15، 14، غير هي ما دايزاش في القوانين. وكيديها كيرتاح مع قبو، كيولي يدخل يلقى العجينة معجونه، الخبز، الماكله، الطياب. انا هاد القضية هادي ديال كتمشيو لفرنسا وبلجيكا وكتبقاو تعجنوا وديروا داكشي اللي كنديروا حنايا هنايا، بغاتش كاع تفهم ليا. يلا كيمشي حتى لفرنسا يقول لك هو حقا بغا هو الخبز ديال الخميره البلديه. هادشي اللي بغا هو، ما بغاش هو لا مرا ولا حب ولا حبيبه ولا، بغا وحده داخله سوق راسها. ايه كتقدر تدار تحت الصباط، ايه كطيب، ايه نقطة الى السطر. يولد مع الوليدات، الا طاح مرض وشدوه شي بواسر ولا شي cancer ودار بحال هكا، كيلقى بنت الناس اللي كتهزو كتطببو تقاتل عليه وتشرب غير اتاي ماشي مشكل، وتاكل غير الخبز والزيت ماشي مشكل. اما الا دا شي وحده عندها الاستحقاق غتقول لي نوض جمع الوقفة، الا دار معاها الخطا غتحط النقط فوق الحروف. العكس ديالك انت حبيبه ديالي اللي مازال صغيرة وفنه وصيفطات لي مسكينه التصاور ديالها. البنات وحق الله الا كتقتلوني. راه انا عندي ها ديال البنات الجالية، ماشي بنات الجالية، لا بنات الجالية capable ديال البنات خخيات ديالنا اللي كيمشيو كتقول لك احق اختي تلاقيت معاه في l'application، تلاقيت معاه ولد جارنا، تلاقيت معاه ولد هادي، فين كاين في فرنسا. غير كتسمعوا فرنسا كيتحلوا لكم العينين. راه كاينين في فرنسا الناس اللي عايشين متشردين. ها هو برج ايفل هنايا، ها التشرد هنا. دخلوا فهموا شحال هادي في la génération ديالتي انا كنت كنسمع فرنسا كنسحب bourgeoisie، ولا نسمع الطاليان كنسحب شي حد مليونير. اما دابا في هذا العصر هذا راه كتشوفوا راه البنات في يوتيوب مساكن دايرين روتينات ودايرين يوتيوب وكيتقاتلوا مع الحياة، ولا البنات كيبارطاجيو، البنات كاينين تما كيبارطاجيو، البنات انا خدامه كندير ال ménage انا الله يسهل عليهم. donc صافي ديك الفكرة ديال انا راه في فرنسا غيديني لفرنسا، غيديك يدوز عليك الكرفي. ها هو دابا لصق لك ال procès ولدتي، قال لك ما عندك فين تخرجي ولا فين تدخلي. وديك اللعيبة ديال اختي الا غير خرجت وفمي غوص كيقول لي لا دخلي. يا كيبغيو الدين غير في داكشي اللي قال لهم راسهم. هي براسها شنو قالت لي؟ قالت لي ملي كنخرجوا تلاقاو مع بنات خوالو وبنات عمامو، ها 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 كي كي كا طا طا طا. قالت لي مع شي جاره مغربية حتى هي ها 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 كيدخل، قالت لي كيتكنزز. ايوا الدين غير في الغوص في الفم، الدين في الحوايج الاخرين لا، الدين في انك تعيش مراتك مزيان لا، الدين في انك اسرارك انت ومراتك كتمشي تقولهم لامك وتقولهم لاختك لا. كيبغيو الدين غير في داكشي اللي مسلكهم. نوضوا خدموا على راسكم، قراو. وحتى دابا البنات اللي ما شديتيش الباك ما صافي تجلسي وتبقاي تسناي راه غادي يجي لك من فرنسا ولا بلجيكا. الا ما شديتش الباك طون ندير شي حاجة اخرى، ندير تكوين، ندير formation، نخدم في اي بلاصة، نمشي نخدم لالا غير في بوتيك الحوايج، ندير انستغرام نبيع شي حاجة، ندير الملاوي، ندير الحلوة، ندير. عمركم تسناو الراجل ينقذكم، حيت الراجل المغربي ما كينقدش، الراجل en général ما كينقدش الا حاله وحده في الالف. فهمتي؟ كيكون واحد صافي عشق شي وحده واحد العشق جنوني كيدير ليها ما بغات، اولا مثلا كيكون هو déjà لاباس عليه كيدير ليها ما بغات. اما راه 99% ديال البنات وديال العيالات اللي كتشوفوا دابا في ال social media مني وجبد، ملي كتشوفيني خارجه ومأنتكه ولابسه الذهب وفي شي عرس تلاقيتي معايا وشتيني لابسه الطوانه والحوالق والمضام والجلالب، واخا الجلالب ما كنلبسوش، راه انا اللي درتهم لراسي. انا نط ونفط عليا الفقر ودرتهم لراسي. ما كنقولش لك انا راجلي شرير، حيت راه كاين شي ناس كاين ها عاد عاودنا القصة اللي متبعيني غير كيقطعوا الاجزاء. راجل الله يعمر هذا درويش ولد الناس ولكن حازق صافي. يعني كون كنت انا بغيت انا بحالكم ندير ديك دور الضحية ديال اختي ايوا ايه، وزائد انا راجلي راه حطني فوق الراس التقدير والحب والاحترام. ما عمرو في حياته قال لي اهياتا، ما عمرو في حياته قال لي لا تفو ولا زبل، غير هاد الكلمات. فما بالك بالحوايج اللي كتجي تقولوا لي نتوما. قال لي يا اختي وقلت ليه وجا ولبست ليه ال chemise de nuit، ولكن فرض احترامي، الاحترام تام. احترمني مزيان، ما احترمتينيش الى اللقاء. حيت هي الهبيله انت راكي عايشه بجهد الله، عايشه بالرزق د الله. كتجي شي وحده ايوا اختي لا، وحيت انا راه شتي طلعتي صباط مع الراجل، surtout بحال هذا اللي انا غير. التسو يمشي يعيط لمو يقولها لها. الا طلعتي صباط وصلتي معاه للسما وانت في فرنسا في بلاد القانون، راه غادي يحترمك، غادي تكون ويحترمك. وكل ما هبطتي الكواري كل ما هو كيطلع للسما. عرفتي بحال من؟ بحال اسرائيل. اسرائيل في عالم السياسة، ماشي انا اللي كنقولها، الناس ديال السياسة. اسرائيل الا ضرباتك ومرمقتيها معاها كتجمع راسها. اسرائيل الا ضربتك وسكتي كتعاود تضربك وتعاود تضربك وتعاود تضربك وتعاود تضربك، وتبقى ديما كتشف على امك. هكا داير الراجل. الا دار ليا شي حاجة خايبة ورديت ليه بكرامة وعز وشوف الله يعطيك الستر، ما تبقاش تقول لي انا شي واحد يجي يقول لي اختك مطلقه نسمعوا المنقي خيارو. نقول لكم غير واحد القضية، راجلي انا واحد الحاجة قالها لي شحال من مرة وقلت ليه هذيك الحاجة ما عمرك تبقى تقولها لي. انا كنت ساكنة في الاصل في واحد ال village سميتو ولاد برحيل، والبنات اللي كيعرفوني شخصيا راه عارفين فين كنت. يعني حنا village في الجنوب جهة تارودانت، عندنا العجاج بزاف، العجاج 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 والشموشات. واحد النهار راجلي كنا كنهضروا، طاطات كانت دا سبرديله بيضاء لتما، كان جا قال لي عرفتي هاد السبرديله كانت بيضاء وصلت هنايا ولات marron بقوة العجاج. وانا نيشان غير ولاد بالرحيل ولاد بالرحيل، انا ما نسمحش شي واحد يعيروا ليا. قلت ليه وسيدي نتايا راك جاي من الرباط ودزتي من الرباط وسلا ومراكش واكادير وشي شحال ديال المدن دزتي، وديك الساعة سير خطب من ديك البلاصة ولا تزوج من ديك البلاصة. لا جيتي انت تا ولاد برحيل تزوج منه بما انك انت ما بغيتيش الغبرة ديالو. ولاد برحيل انا ما نقبلش اللي يعيروا ليا، مع العلم انه هو ولاد برحيل كله عيوب، ولكن راجلي ما يعيبوش ليا. منطقة فاش تولدت وفاش كبرت وفاش دوزت الطفولة ديالتي ومشيت للمدن كي دايرين، وهو اجمل منطقة في الكون، كله عجاج. ولكن هذاك اصلي. الا قبلتي ليه انت يعاود لك يعاون يبيع يعيب لك ولاد برحيل شوية، يزيد يعيب لك العجاج، يعيب لك الجو شوية، يدوز لعمك يعيب لك عمك، يدوز لباك يعيبو لك، يدوز لخالك، يدوز لختك، ايوا صافي نشر عليك الرجلين دائما. كيما داير دابا قلتي هذيك الهالة ديال اختي امي با، انت ديري الهالة عليك. ما نقبلش شي واحد اللي يعيب لي عمي ولا خالي ولا يكون داك عمي ولد الحرام. راه تما فاش كتعطي القيمة لراسك ونوضوا تقعدوا، ما تقبلوش الناس يهينوكم كما كانوا، راه الرزاق هو الله. ونوضي خدمي وديري شي حاجة لراسك، ماشي انت قال لك تفو اخ وخرج وجيتي تبنتي ليه لبستي ليه ال chemise de nuit ولا لبستي ليه ويجي تبقاي تبندقي ليه بحال هو استغفر الله العظيم اللي كيرزقك. راكم كتقدسوا الرجالة اكثر من القياس. وديما كنقولها لكم، انا راه مع الاسرة ومع الزواج، وانا راه ماشي féministe، ولكن ضد الحقره، سواء الراجل يحقر المراة ولا المراة تحقر الراجل. اللي حقرك ديري ليه الحدود. ودابا هاد البنت باقا صغيرة، نوضي تقعدي تعلمي شي لغة ولا تعلمي شي حاجة، وكوني على يقين راه ما غادي تعلمي حتى حاجة الا ما طلعتيها صباط. شي داكشي مناش خايفة دايرة ليه لا نهتم بعائلته ودابا اختي معاه هو شكون هو في ملك الله. هذا الراجل ديالك انا غيقول لي شكون هو في ملك الله. يلا مجوجه بمولاي الحسن حنا ما فراسناش، مجوجه هي براجل، راجل عادي جدا. نوضي طلعيها صباط، بغيت نقرا بغيت نقرا بغيت ندير بغيت ندير بغيت ندير بغيت ندير. علاش مثلا نتسنى انا حتى 10 دقائق وعاد نمشي نخوي سانيكروا باش يجي هو يشم سانيكروا؟ الله يشممون ان شاء الله السلاح الكيماوي يديرها ويموت بحال سراق الزيت. علاش؟ لانك انت ما عندكش التقدير لراسك وعندك التقدير لهو. ليه هو علاش عندك التقدير؟ الا كنت مريضه ومرونه كوزينتي وطواليتي مرونة نعس، لان انا صحتي هي الاولوية. ولكن امتى كيجي الراجل ويدخل ويلقى الكوزينة مرونة ويسكت ويضرب الطم؟ منين انت كتكوني كتحترمي راسك؟ ضراتني يدي اولى من الكوزينة واولى من الطواليت. ما كنقولش لك انا لا سيري وتعفني ولا، ولكن ماشي ديما تكوني سوبرمان، ديما الدار كتشعل، ديما هادي، ديما لا عييت ما قديتش مريضه. انا ما فهمتش هاد القضية هادي ديال الراجل خصو يجي يلقى الطواليت دايرة ويلقى. دابا انا كنسجل لك القصة حيت خصني نلوح القصة، مهمة بالنسبة ليا، وكوزينتي باقي ما تجمعاتش وما عنديش كاع داك الوسواس انا ديال راه غادي يدخل ويش oh who care. ويلا دخل شكون غيدخل؟ ها غيدخل جلاله الملك يشوف الكوزينة؟ قولي لي ها غادي deuxième تصور الكوزينة؟ غادي يدخل غير راجلي، غيدخل ويلقاها مرونة، قول لها ير وزيد. ومن بعد من بعد انايا كندير شي حاجة لراسي، راسي ثم الكوزينة ثم البشر. خدمتي دابا انا هاد يوتيوب خدمتي، نسجل، هو راه هو كيخدم دابا في خدمته، ها نسجل ونوض بشوية عليا، والله ما تستريسا، وترول الكوزينة غنخشي المواعن فهذا وبشويه عليا، ونبدا في دوك المواعن ديك غنسجل وننشر، نبدا في دوك المواعن نغسلهم ويجيوني عظامي ضروني ولا ضرني راسي باش نشرب كينه نعاس ونجي ندير شي حاجة ونتكا، تنوض ونكمل المواعن. وسيروا ديروا فيها نتوما، هما كتعجنوا بالخميره البلدية، كتقادوا التبزيره في داركم، كتخويو سانيكروا قبل ما يجي الراجل غادي غير يبول في الطواليت، اش غيدير في الطواليت؟ عندك يلقى الزاج موسخ، نمسح هادي من الفوق، خصني نمشي ندير السوشوار لشعري وندير العكر وندير الكحل ونلبس تقازم. شكون هو في ملك الله باش ديري انت كلشي هادشي من اجله؟ في الاخر غادي يدخل ما يقول لك حتى كلمة زوينة. نوضوا تقعدوا بركة، راه كتطلعوا ليا العصاب. ايوا البنات، هنا كتسالى هاد القصة وكتسالى هاد الحكاية. تلاقاو في فيديو جديد وقصة جديدة، وسيروا ديروا لخالتكم عزيزه abonner في الانستغرام.